غادي نتكلموا اكيد على الفوائد ديال فواكه البحر، كذلك الطرق اللي ممكن نتناولوهم بها، ولكن قبل نبغي ناخذ رايك في اولا نبغي تعطينا تعريف شنو هو الفرق ما بين السمك وفواكه البحر. بالنسبه للفرق بين السمك وفواكه البحر، السمك هو اللي كنلقاو فيه الشوك ولا السلسول. الا كان الشوك ولا السلسول فاحنا نعتبروه سمك. ما كانش فهو رخويات ولا فواكه البحر اللي فيها بزاف ديال الانواع. نعم. يعني كفائده صحيه الرخويات ولا الفواكه البحر بمختلف انواعها اللي كنشوفوا الان عندها فوائد مشتركه. هذه الانواع كاملين هو انها غنيه بالبروتينات 15 حتى 20%. نعم. هذه مساله جيده. عندنا ايضا هي فيها كميه قليله ديال الدهون، والدهون اللي فيها دهون اللي هي جيده. عندنا ايضا غنيه بالمعادن بحال الزنك، بحال عندنا الزنك واليود والسيلينيوم والحديد. هادو يعني واحد المواد اللي هي ضروريه جدا، خصوصا اليود اللي كنعرفوا انه ضروري للثيرويد، العمل جيد ديالها. وفواكه البحر مصدر طبيعي لهذا اليود هذا. عندنا الزنك ايضا. الزنك معروف انه مضاد للاكسده ومضاد انتي انفلاماتوار سورتو، وهو جيد جدا. لهذا تيرتبط لنا دائما بعد يعني الاستهلاك ديال فواكه البحر مع زياده الخصوبه مع فهادشي. هاد الافكار هذه ما جاتش من فراغ فعلا، مع هاد المكونات اللي تكلمنا عليها انها غنيه بالبروتينات، غنيه باليود، لو فير، السيلينيوم والزنك، كميه دهون قليله ولكن جيده. كنقدروا يعني نستافدوا منه ونقدروا نقولوا عليه انه غذاء اللي هو جيد وصحي. فقط اللي النقطه اللي لازم نردوا لها البال بالنسبه لفواكه البحر هو انها غنيه بالملح، فيها الملحه زايده. كتلقى واحد 1.6 فيها ديال غرام ديال الملح. الا خديتي مثلا واحد 2 ولا 3 ديال لي زويتر، وحنا كنعرفوا ان لابور ديال النهار كله ما خصناش نفوتوا واحد 6 ديال يعني ديال لي غرام في النهار ديال الملحه. فهنا لازم نكونوا حذرين جدا من الاستهلاك ديال فواكه البحر. وهنا دائما ملي غنحضروا من استهلاك فواكه البحر لازم نحضروا على وديه الملح، ماشي على وديه انه فيه لو كوليسترول. هو فيه لو كوليسترول، ولكن لو كوليسترول اللي كاين هنايا ولا لو كوليسترول اليمونتير كله اللي كنلقاوه في البيض ولا في المخ، ولا يعني كنلقاوه في هاد لي كروفيت، راه سي ان كوليسترول اليمونتير، يعني كوليسترول غذائي. نعم. اللي موجود بصفه طبيعيه. وبالتالي الان الدراسات حتى يعني الجمعيات ديال الحمايه ديال القلب والشرايين نعم. ما بقاوش كيهضروا على ان الكوليسترول راه مضر اليمونتير. وهنايا الكروفيت اصلا تنلقاو الكوليسترول اللي فيه كنلقاوه في الراس، ما تنلقاوش في اللحم. نعم. اذا ما نخافوش منه. فالجمعيات ديال حمايه القلب والشرايين عادت النظر في هذوك التوصيات ديال ان الكوليسترول نخافوا منه، سواء اللي موجود هادو حيت كانوا على القائمه السوداء مثلا هاد لي كروفيت والبيض وهذا كانوا على القائمه السوداء. ولكن الان بعد مراجعه مجموعه من الدراسات لقوا انه لا فائده من اننا نحضروا الناس من الكوليسترول اللي كاين في الاغذيه. ولقاو هاد يعني منين جات هاد التحذير دراسات دارت قديمه 1912 1961 هي فين كان التحذير. لقاو واحد يعني داروا تجارب ولقاو في المختبر ان هذوك الفيران اللي كنديروا عليهم تجارب كيديروا بعض المشاكل صحيه ديال القلب والشرايين ملي تعطيهم كوليسترول. ولكن ديك الكميه ديال الكوليسترول اللي تعطات لهم صعيب ان الانسان يوصل لها، خصوصا مع فواكه البحر. مع فواكه البحر شحال كناكلوا كاع حنايا ديال فواكه البحر، كميات اللي هي محدوده جدا حتى بالنسبه للاغذيه الاخرى. اذا حتى الناس اللي عندهم القلب والشرايين ما يخافوش منه، ممكن ياكلوه. بالنسبه للاطفال هو مفيد. الكوليسترول اللي فيه ولا هاد المكونات كلهم اللي كاينين في هاد فواكه البحر هي جيده. كنخافوا عاوتاني من مساله ديال التحسس، الحساسيه. الناس اللي عرفوا راسهم عندهم الحساسيه لا داعي انهم يبداو يقربوا لها. يعني الحساسيه كتقدر تختلف في الحده ديالها حسب الكميه ومن شخص الى اخر. يعني احمرار يمكن ضيق في التنفس، حكه يبتعدوا على التناول ديالو. كذلك عندنا نقطه اخرى سوداء يمكن بالنسبه لفواكه البحر، خصوصا بوزروق. عندنا هنايا في المغرب يعني بوزروق ولا كاع هادو الصدفيات، هي شنو الدور ديالها دابا في البحر؟ هي كتفلتري الماء ديال البحر.
وبالتالي حنا ملي كنمشيو ناخذوا هاد بوزروق من الطريق بلا ما كنردوا البال منين جابوا هذاك بوزروق. الا كانت المنطقه ملوثه وكنعرفوا انه حداك تما كاين مصانع ولا كاين تلوث ايا كان مصدره، ما كاينش لاش غادي نشري هاد البوزروق من دوك الناس اللي تيبيعوه في الطرقات وفي هذيك لي كونديسيون اللي تيبيعوه فيها. اذا لازم نردوا البال. علاش؟ لان تيكونوا عندنا دي ريزيدو ديال المواد، يعني على حسب البلاصه فين تتلقاه. كتلقى لي ميتولور، كتقدر تلقى دي ريزيدو فيه، كتقدر تلقى يعني مواد سامه، كتلقى الديوكسين، كتلقى مجموعه من المواد اللي هي مضره. اذا وهنا راه ماشي الفواكه البحر هي اللي خايبه، راه خديناها من مصدر اللي هو ملوث، وخصوصا ما كتكونش مراقبه. خصوصا لما كتكونش مراقبه. اذا الا بغينا ناخذوا بوزروق كاين ناخذوا مثلا هاد فواكه البحر عموما من بعض الاماكن اللي كتخضع للمراقبه ديال مكتب الصحه والسلامه الغذائيه اللي هو لونسا. وكاينين كاين خصوصا البوزروق كيتباع في شبيكات وفيه الطابع ديال انه مراقب وجاي من اماكن اللي هي مراقبه. كيبقى لينا ايضا نردوا البال حتى ملي نشريوه سواء على هذا الشكل ولا الشكل اللي تيكون مسلوق ومنقي لازم نردوا نقيوه وحده بوحده. احيانا كتكون مراقب وكل شيء يمكن حتى تبقى في ليطاج مده وما ردوش ليه البال، كتقدر تلقى شي وحده ريحتها ما مزياناش في هذاك لو جروب، لان هذا الشيء ماشي حنت ما مراقبش، ولكن في ذاك ملي كان معروض ما كانش هناك يعني واحد ليفيكاسيتي في هذيك الطريقه باش هو تم الحفظ ديالو. نعم اسماء زروال، صراحه كنديروا مجموعه من الاغلاط ديالنا سورتو في لا كونسوماسيون ديالنا والاستهلاك ديالنا لهاد الفواكه ديال البحر بصفه عامه. صراحه دابا تعلمنا كيفاش بعدا اللي غادي نفهموا اننا الا كان هذاك المكان اللي غادي نشريو منه هاد لي فواكه البحر كيتواجد في واحد المدينه اللي هي صناعيه، نحاولوا اننا نبعدوا نمشيو دائما المناطق اللي ما فيهاش معامل، ما فيهاش واحد اندستري اللي غادي تلوث لينا هاد المسائل هادو. انا غنمشي معاك دابا الطريقه ديال الطهي الصحيحه لهاد الفواكه ديال البحر. شنو هي الطريقه اللي اولا ما غاديش نفقدوا هاد الفيتامين اللي فيهم وهاد الفوائد اللي كاينين فيهم، وثانيا ناكلوا بواحد الطريقه سليمه اللي ما نضروش به الصحه ديالنا؟ بالنسبه لفواكه البحر من الاغذيه اللي ممكن المهم اللحوم ولا اللي ممكن ناكلوها خضره، كاين اللي كيتسكال خضر بحال لي زبيط. كاينين المهم كاينين انواع عديده ممكن ناخذوها خضره. غير منين ناخذوها خضره خاصها تكون جديده، بحال لي زبيط خاصهم يكونوا حيين، وباش كنعرفوها واش حيين خاصها تكون صعيبه التحل، ولا كانت محلوله غير تبغي تقيسها غتسد. هذه فوالا هذه باش تعرفها راها مزيانه وكتقدر تبقى اون سيمين، ولكن راها حيه اصلا وهي حيه في دي كونديسيون تقدر تبقى اون سيمين. عندنا طريقه اخرى الاشكال الاخرى ديال فواكه البحر، او حتى بالنسبه للطاعون داك سرطان البحر حتى هو خاصو يكون حي، ما ناخذوش وهو ماشي حي. باش نعرفوه كنقيسوه، كناخذوا المغامره ديال شي عبيد ونبداو نقيسو نشوفوا واش كيتحرك. كذلك عندنا من غير هاد السلطان خاصو يكون حي ويعني المذاق ديالو لذيذ وكل شيء، وما نغامروش ناخذوه ماشي حي حيت كيقدر يبقى عندهم ويقدر يموت وما يردوش ليه البال. في هذه الحاله هذه كيفاش كيكون التاثير ديالو على الصحه ديالنا؟ شنو يقدر يوقع لنا؟ يقدر يكون سام، غادي يدير تسمم، مراسه ديال السوايع. اصلا هاد الفواكه البحر كلها من الانواع الغذائيه اللي دغيا تقدر دير لنا التسمم الا ما تمش الحفظ ديالها بطريقه جيده. انه اصلا ما خصناش نفوتوا بحال دابا الكروفيت ايتو ما نفوتوش 24 ساعه حتى 48 ساعه كحد اقصى في الثلاجه في دي كونديسيون اللي هو مزيانين. اما من جهتي انا هادشي اللي تيقولوا، من جهتي انا تاخذوا ديال داك النهار ما تخبعوش. عندنا ايضا المشكل اللي كنقدروا نلقاوه في هاد الفواكه البحر هو انه بالنسبه للمراه الحامل ما لازمش تاكلوا خضر نهائيا. لا بالنسبه لان عندنا ليستيريا واحد انواع من البكتيريا، وعندنا التوكسوبلازم بالنسبه ليها راه كيقدر يدير دي مالفورماسيون لو فوتوس ديالنا.
وطريقه وخاص يكون احسن طريقه للطبخ ديالو بحال هكا مع دي فينزير مع ميكلات هكا في لابويل مع دي صوص اللي هما بحال صوص طوماط ايتو تيكون جيد. واللي تيخسر لينا ولا تيخليه هاد فواكه البحر تغلظ انسان ولا ما كتخليه كتنقص من القيمه ديالها هي مني كنزيدوا ليها دي صوص سيرتو اللي ما كانوش ناتوريل، وايضا مني كنقليوها بحال دابا الكالامار مقلي لاش لا في هذا نديروه في مقطع وكاين طرق الطبخ عديده غير ما نقليوش بحال هكا مع الخضار مع بصله مع يعني غير بوزروك حتى هو بعدا راه كاين طرق عديده كيطبخ بطريقه جميله في المغرب تيديروا ليه واحد وهذيك طريقه صحيه اللي فيها بصله ومطيشه وهذا. اذا نبعدوا من القلي ديال هاد الفواكه البحر ونبعدوا ايضا منها الا كانت خضراء وماشي غير المراه الحامل حتى الناس اللي المناعه ديالهم قليله واللي عندهم مشاكل مثلا في الجهاز الهضمي ولا كانوا امراض ولا عندهم مثلا كيديروا شي مرض اللي شي شي تريتمون ولا شي دواء اللي كيهبط المناعه لازم يتفاداوه. وبالنسبه مثلا الاطفال او الناس المسنين كيفاش نعطيوهم كيفاش يتناولوا هاد فواكه البحر؟ خاصهم يكونوا طيبين ما نعطيهمش ليهم خضرين لا بالنسبه للاطفال ولا والاطفال حتى لسن يعني ديال 3 سنوات حتى ل5 سنوات عندنا نعطيهم الفواكه البحر من الافضل. فاش كيتقوش ما كيفقدوش هذيك القيمه الغذائيه ديالهم؟ لا ما كيفقدوش القيمه الغذائيه بالعكس كيوليو حتى هما بلو ديجيت وكنقضيو على الميكروبات اللي ممكن تكون. وكاين اللي غيزيد يسال يقول لك مثلا بزروق ولا الا طيبناه واخا ناخذهم داك البريس وطيبناه واش ممكن داك لي ريزيديو واخا ناخذوه من منطقه اللي هي ملوثه نطيبوه باش غيحيد لينا داكشي؟ لا الطياب غيحيد لينا غير البكتيريا اللي ممكن تكون. اما لي ريزيديو شيميك اللي ممكن نلقاوه يمكن مع الطياب مع لي في كوكتيل مع حويجات اخرين تقدر تعطينا شي حاجه اخرى ممكن نعرفوهاش وتقدر تضر الجسم. اذا لازم نردوا البال مزيان. الناس اللي عندهم لا تونسيون ارتفاع ضغط الدم يردوا البال من ان يبغيو يتناولوا هاد الفواكه البحر لانها كيف ما قلت مالحه وتا هي تقدر تضاف الكميه د الملح اللي ممكن ناكلوه خلال اليوم ديالنا. نعم. انا اسماء زراوي غادي نمشي معاك شويه كيفاش الطرق ديال الحفظ ديال هاد الفواكه ديال البحر. كنعرفوا ان في مجموعه من المتاجر الكبرى كنمشيو كنلقاو فواكه البحر كونجلي محطوطه في واحد المكان وكنمشيو كناخذوها وانت هنا كتهضري لينا وكتقولي لنا خصها تكون ديال نهار او يومين على الاكثر. دونك اللي غادي نفهموا ان هذاك الشيء اللي كنلقاو في المتاجر الكبرى كونجلي سي ديكونسي. كانت كونجلي في المصنع جايه هي دوفيس كونجلي ماشي مشكل. نعم. اللي مشكل هو تكونجلي انت تاخذها هي راه جلست واحد نهار ولا يومين وعاد تجيبها للدار عاد تكونجليها. خاصنا نعرفوا ان لا كونجيلاسيون في المعامل الخاصه اصلا كتكونجلي شي حاجه اكسترا فري يعني كيف كتجي من البحر كيف كتكونجلي. وكاين يعني مجموعه من الشروط ديال لا كونجيلاسيون وعاد نورمالمون ملي كتوصل لهداك المتجر راه خاصها تكون احترمنا سلسله التبريد. يعني ماشي ديكونجلات عاد جات. اما حنا في المنازل راه بعض المرات كيتقطع الضوء بعض المرات هذيك حل السد ديال الثلاجه ولا ديال الفريغو حتى هي كتاثر لينا على الجوده ديال داك الغذاء. وخصوصا ما نجمدوش انا زعما ضد التجميد ديال كاين اللي كيجمدوا في المنزل ولكن انا ضد التجميل ديال هاد لي فخوي دماغ. نعم. اسماء هنا وانت كتكلمينا على طريقه الحفظ ديال هاد فواكه البحر هنا يعني الناس اللي كيمشيو يتقداو فخصهم اكيد يتقداو الحوت او بصفه عامه ولا فواكه البحر بصفه خاصه هما الاخرين يعني يكملوا التقديه ديالهم عاد يقدروا ياخذوها وياخذوا هذوك السكن اللي كنشوفوهم في المتاجر اللي كيحفظوا البروده. هذه غتكون احسن طريقه باش انهم الحفظ ديالها خصوصا اللي كانت درجه الحراره مثلا كنا في الصيف ولا درجه الحراره كانت مرتفعه نردوا البال حتى ملي كنتقداوهم ونجيبهم لعندنا. وسمعنا بزاف بالتسممات الناتجه عن تناول فواكه البحر. التسممات كتنتج كيف ما قلنا اما على اننا الطريقه باش طيبناه ما كانتش مزيانه او لا هو اصلا كان فيه دي كونتامينون ايتو. نعم. وكيف ما قلت حميده وانا متفق معها نقطه مهمه خصنا نركزوا عليها هو حتى الا شرينا هذوك مثلا فواكه البحر اللي هي مجمده دائما في المتاجر الكبرى ما نساوش هذاك لو ساك ايزوتيرم اللي يكون دائما كيحافظ على هذيك الدرجه ديال البروده داخل مع هذوك فواكه البحر. انا غنمشي معاك لاخر نصائح اللي نقدروا نعطيوها للناس قبل ما نختموا هذه الفقره.
اخر نصائح هو ان فواكه البحر فوق ما تتاح لنا اننا ناكلها بدون اي مشكل بالطريقه اللي تكلمنا عليها. ما نخافوش كيف ما قلنا من الكوليسترول اللي كاين في هاد الفواكه ديال البحر، ما غيضرناش. حتى الناس اللي عندهم الكوليسترول ما نخافوش منه. الناس اللي عندهم لي ديابيتيك ممكن ياخذوه، مهم ما يكونش مقلي. القلي اتفقنا عليه ما كاينش. لي ديابيتيك فقط الناس اللي عندهم ليبر تونسيون ولا ارتفاع ضغط الدم هما اللي يردوا البال منه. وايضا حتى الناس اللي عندهم النقرس، مرض النقرس يقدروا ياخذوه، ولكن تحت اشراف مختص ديال التغذيه. نعم، شكرا بزاف اسماء زراول، دائما شرفتينا في بلاطو. صباحكم مبروك، ودائما كنستافدوا معك بزاف في هذه الفقرات اللي عندها دائما علاقه بالتغذيه. شكرا لك مره اخرى.